ورحمة الله. اللهم صل وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. زي ما انتوا شفتوا كده ابني طلب بقى عايز يشتري دنش ووقف عشان اديله بقى ويجيب دنش وكده، فانا كنت عايزة اعمل اي حاجة يعني حلوة، وجت بقى الفكرة دي في دماغي ان انا هعمل له الدنش. فروحت عملت الدنش بقى، وزي ما انتوا شايفين طلع معايا ايه. هو بقى مش عارفة هيعمل معايا ايه، هيقبل بيه ولا يقولي لا مش عاجبني انا عايزة انزل اشتري. هتشوفوا معايا بقى، بس خليكم معايا عشان نعرفوا الطريقة سهلة وبسيطة جدا جدا، ومقاديرها سهلة جدا وموجودة في كل بيت. ده ايه اللي معايا؟ دي معلقة خميرة، معلقة خميرة كبيرة. هحط عليها مية دافية، واحط عليها كمان معلقة سكر. طبعا هقلبها بقى واسيبها لحد ما تتفاعل مع نفسها كده، واشوف هحاول ايه المقادير الباقية اللي معايا. دي اول خطوة عملتها، وبعد كده نشوفوا المقادير ونبدأ ونقول بسم الله عشان نعرفوا المقادير. مقادير ايه؟ بصوا بقى الخميرة الاول دلوقتي بعد ما اتفعلت بقت عاملة ازاي. ومعايا كوباية لبن، ومعايا معلقة سكر كبيرة، ومعايا زي ما انتم شايفين كده كوباية زيت او نص كوباية زيت، ومعايا معلقة بيكنج باودر، ومعايا زبدية. حطيت اول حاجة السكر، وحطيت البيكنج باودر، وحطيت رشة ملح، وهحط كمان رشة فانيليا صغيرة كده بتدي ريحة حلوة بقى في المخبوزات. هقلب بقى كل المقادير الجافة دي مع بعضها الاول، وبعدين ابتدي احط بقى ايه بقية المكونات اللي معايا. اهم حاجة بقى في المخبوزات وفي العجاين بقى شوية تريكات كده هنقولوها واحنا شغالين. بصوا بقى ما شاء الله الخميرة بتاعتي عملت ازاي، قد ايه يعني اتفعلت. حطها بقى واشتغل بيها. طبعا لو انتي واثقة في الخميرة بتشتغلي بيها على طول، ما بتعملهاش التجربة دي، لكن لو انتي عايزة تتأكدي ان هي فعلا خميرة معاكي فعالة بتعملي الحركة دي. هفضي بقى الزبدية كمان معايا. الزبدية بتدي طراوة كده، طرية بتطري المخبوزات معايا، وبتديها برضك طعم حلو. ونص كوباية الزيت او المعيار دوت حوالي ده معيار 125 جرام. اقلب بقى كل ده، يعني كوباية صغيرة. عجن بقى عايزة اقولك، يعني اهم حاجة تهتمي بيها بقى في المخبوزات العجن. مش هحط طبعا كوباية اللبن الكاملة معايا، لان انا هشوف بس هحتاج قد ايه. الدقيق ده كان حوالي تقريبا كده كوبايتين ونص او اكتر من كوبايتين ونص. فمش هحط كوباية اللبن كاملة لحد، طبعا انا حاطه زبادي وحاطه زيت، فطبعا كل ده هيطري معايا، فمش هحط بقى. انا هاخد بس على قد ما العجينه معايا ايه تحتاج، مش اكتر. بصوا بقى انا لميت العجينه اهو، هركنها بقى في ايه اي مكان دافي. بصوا اللبن زي ما قلت لكم ما استعملتوش كله، يا دوب بس هو الجزء اللي قدامكم اللي خدته، والباقي زي ما هو. بصوا العجينه معايا بعد ما اختمرت هعمل ايه. انا بحط بس برش شويه دقيق كده على الرخامه، وهبتدي بقى ايه هفرد العجينه بتاعتي كده. هحاول على قد ما اقدر بقى اخلي الرئه بتاعتها حلوه كده، يعني السمك بتاعها يكون يعني كده في نفس السمك، ما يبقاش ولا حته تخينه ولا حته رفيعه. وعلى قد ما اقدر احاول اخلي الرئه بتاعتي حلوه خفيفه تبقى. هفرد بقى كده بالمنشبه معاكم زي ما انتم شايفين لحد ما ايه ما اظبطها كلها بنفس المقاس. بصوا بقى كده بعد ما فردت العجينه معايا هنا زبده بقى، انا بحاول اسيحها طبعا جوه عشان ساقعه، فالزبده معايا جامده شويه. بحاول بقى ايه اسيحها بايديا يعني، وافردها على العجين. احط على العجينه كلها كده الزبده، وبعدين هتشوفوا هنعمله كمان ايه فيها. الفكره بتاعته سهله قوي قوي، وعايزه اقولك يعني ان كل المقادير اللي استعملناها حاجات موجودة عندنا، مش يعني مش ممكن تستبدلي الزبادي ممكن بلبن لبن بس عادي، وتحطي مثلا معلقتين لبن بودر او بودرة يعني. بصوا كده انا فردت الزبدة كلها على العجينة بتاعتي. ابتدي بقى ايه هطبقها كده زي ما انتوا شايفين.
الرقات دي بقى هتعمل معايا شغل جامد قوي في الدنش، وهتشوفوا شكله معانا. بصوا كده، يعني هسيبها حوالي 10 دقايق ترتاح، وهبتدي اكمل بقى عليها تاني واشتغل فيها. هفردها تاني بقى زي ما انتم شايفين كده. بردك هخلي السمك بتاعها كل واحد. بصوا كده شايفين عامل ازاي. هنا معايا هنا معايا الكريمه اللي هي الباستر كريم. هدهنها بقى بيها، بتدي بقى طعم حلو قوي في قلب الدنش من جوه. ممكن بقى تغيري في الحشوات اللي انت عايزاها، بس انا هنا عملتها كلها بالكريمه الباستر دي. بحاول اسويها كلها وافردها، يعني عشان لما اجي الفها ما تبقاش معايا يعني حاجات زياده تطلع من العجينه. لا، انا عايزاها كلها كده تبقى بردك الرقه بتاعتها خفيفه. هبتدي بقى هلف بقى معاكم كده زي ما انتم شايفين العجينه بتاعتي كده رول. المقاس كله بقى كده يبقى متظبط معايا. وما تقلقيش بقى الحتت اللي مش متساويه دي انا هسويها زي ما انتم شايفين دلوقتي. شوفوا هنعمله فيها بصوا هحاول كده اسحبها لحد ما اقفلها من ناحيتين تبقى كلها نفس السوا. اهو شايفين عملتها ازاي. فكرة سهلة وبسيطة جدا، ولسه هتشوفوا كمان هنعمله تاني. طبعا بحاول هنا اقطع بقى على قد ما اقدر يبقى كله سوا واحد. لو انت بتحبي تقطعي بالخيط اقطعي بالخيط هيبقى معاكي احلى كمان. عارفة تساوي بالسكينة زي ما انا بعمل يبقى حلو قوي بردك. ساوي بيها مش هتعمل مشاكل. حاولي على قد ما تقدري بس المقاس كله يبقى واحد عشان بس الشكل حتى يبقى كله نفس الحجم. بصوا بقى كده هجيب معايا بقى صينيه. انا حاطه هنا ورق زبده ودهناها الاول، دهنه الصينيه من تحت وحطيت عليها ورق زبده ودهنت دهنت الورق الزبده قصدي. هحط بقى الدنش بتاعي. بصوا هوريكم دلوقتي هنعمله فيه كمان عشان نظبطوه كده ونساوي الشكل بتاعه. بصوا هضغط عليه ضغطه بسيطه كده، مش هضغط جامد عشان ما بوظش الرول بتاعه. لا يا دوب كده هديله ضغطه بسيطه عشان يدينا اللفه بتاعته بتاعت الدنش. بصوا كده اهو هسويهم كلهم على قد ما اقدر. هسيب فراغات ما بين كل واحده والتانية لان هنا هسيبها كمان تخمر معايا. هسيبها تخمر تاني يعني لحد ما تشوفوا شكلها دلوقتي هتبقى معايا عامله ازاي. بصوا كده او منظرها بعد ما خمر معايا. هنا بقى معايا هنا بيضايه انا حاطه عليها لبن وحاطه عليها رشه فانيليا. وهبتدي ادهن بقى وش الدنش كده بقى عشان ياخد اللون الذهبي اللي انتوا شفتوه معانا من الاول ازاي عملنا اللون الذهبي ده. بصوا بقى كده هي دي التكايه الحلوه قوي اللي بتدي اللون الذهبي للمخبوزات. حاولي بقى تدهني كل يعني الدنش من كل الجناب بتاعته عشان يبقى اللون بتاعه كله واحد. تمام كده خلاص وسيبناه زي ما قلنا. هحش بس شويه جوز هند على الوش كده تدي بقى طعم وبيدي شكل بردك. ممكن تستغني عنه لو انت مش عايزه تحطي جوز الهند. اظن فكرته سهله ومقاديره بسيطه وما تعبناش بردك
وحاجة بقى نضيفة كده عاملاها في البيت. شوفوا بقى شكله كمان بعد ما طلع معانا، يا سلام بقى. بصوا بقى الشكل، بصوا الشكل بعد ما طلع معانا من الفرن. ما نشوفوا بقى ايه، نادر هيقول لي ايه، هيعجبه ولا يقول لي لا انا عايزه انزل اشتري برضك زي ما كان عايز من الاول. ايه رايكم في شكله؟ اظن حاجه كده جميله جدا جدا جدا. اللون بتاعه بصي طري ازاي، بصوا ازاي طري معايا. هوريكم كمان دلوقتي، هفتح لكم واحده وهوريكم شكلها من جوه. هنا انا هحط الاول معلش الشربات، هحط شربات دوت. انا كان عندي شربات، لو انت ما عندكيش هتعملي بقى شربات اللي هو تقيل شويه، يعني تحطي مثلا، هتحطي كوبايه ونص سكر على كوبايه ميه، وبتديني بقى الوش عشان ياخد اللمعه معاكي والطعم حلو بردك. بصوا شكله بقى، منظره صراحه يعني مش عايز كلام بقى. تعالوا كمان بقى نشوفوا شكله من جوه زي ما قلتلكوا، والطبقات بتاعته عامله ازاي. بصوا هفتح معاكم واحده، بصوا شكلها، بصوا طري ازاي بقى، وشكله من جوه عامل ازاي. شكله تحفه وطعمه بجد يعني حاجه جميله قوي. يا رب بقى يعجب استاذ نادر معايا، ونشوفوا تعليقه الاخير. ما تنسوش بس تحطوا لي لايك لو انتوا معايا لحد دلوقتي، وتشتركي لو اول مره تشوفي القناه. يا نادر، يا نادر. نعم. تعالى يا بابا بقى، قول لي ايه رايك بقى في التحدي اللي انت كنت عايزني اتحداه. تمام اخد. اتفضل دوق بقى وقول لي ايه رايك، ده لا. ولا اللي انت كنت هتروح تشتريه؟ لا ده. عايزين حاجه نظيفه ومية مية. ها لا تمام كسر. تديني كام من 100؟ 100 من 100. 100 من 100. تمام. لا تمام 100 من 100. 100 من 100. ممنون كمان. الحمد لله عجبه الدنس وما اشتريناهوش، ووفرنا وعملناه في البيت ونضيف. ما تنسوش بقى تحطوا لي لايك، واللي اول مره يشوفني يشترك في القناه ويفعل الجرس. واشوفكم ان شاء الله بقى في فيديو جديد وطريقه جديده، والسلام عليكم ورحمه الله.